الاخوة الاخوات، السلام عليكم. كنرحب بالناس اللي جاوا من القناة الكبيرة وكنقول لهم الف مرحبا. بالنسبة للناس اللي غادي يطيحوا في هذا الفيديو ما عارفينش، فالقناه الكبيرة عليها ال signal، فاضطريت انني نسمح فيها ولو فيها الادسنس، ولكن ما كنستافدش منها، واختاريت انني نبقى ننشر ابتداء من اليوم في هذه القناة ولو ما فيهاش الادسنس. علاش؟ لانني غنحاول نكافح ونجتهد باش انني ننشر في هذه القناة، لعل وعسى ربما ان هي تطلع، وربما حتى انا راني كنستحق المداخل اللي غادي تجيني منها، لانني حتى انا غير pauvre. ولكن هذيك القناة الاخرى اجتهدت فيها 3 سنين التالية كاملة وانا كنتقاتل فيها وعليها ال signal، وزهري ما لقيتش المغاربة معايا، فلقيت واحد الناس اللي بسطاء، ناس قلال، ولكن ما كافيش التفاعل ديالهم، فضل واحد بزاف ديال السينيالات وبزاف المشاكل. اخواني اخواتي، اي شريف وشريفه، اي مغربي ومغربيه من الناس اللي كيبغيو يدعموا خوتهم المغاربة يدعموهم في القناة. اخواني واخواتي كنقول لكم مرحبا بكم، ديروا اشتراك، ديروا like، دير تعليق، حفزني به، شجعني، خليني نتعرف عليك حتى انا، نشوف شكون اللي معايا وشكون اللي ما معاياش. وغادي تلقى في اول تعليق، نظرا للقناة ما عليهاش الخلاص، غتلقى في اول تعليق غادي نحط لك البايبال والنمره ديال الواتساب. اللي بغى يدعمنا في هذه القناة ماديا فله جزيل الشكر اخواني واخواتي، وشكرا لكم، وهذا الخير ما غاديش ننساه لكم من طبيعة الحال. واللي بغيت نقول لكم بانني محتاج لكم، ومحتاج لكم بزاف، محتاج لكم الدعم المادي ومحتاج لكم بالتفاعل، لانني انسان مغربي، انسان كنبغي بلادي، وفي نفس الوقت بغيت نقدم بزاف الحوايج، ولكن كاين بزاف ديال المشاكل اللي كتمنعني وكتاثر على النفسية ديالي. هادشي علاش بغيتكم ترفعوا لي النفسية ديالي ولو بتعليق زوين ولو ب like، حتى الا ما كانش الدعم المادي. شكرا لكم، ودائما الله الوطن الملك، والف مبروك الانتصار ديال المنتخب المغربي.